سمعت ان الكرنب البط منتشر قوي في السوق الايام ديت، وقلت لا ما بدهاش وما ضيعش الفرصه من ايديا. ده انا لازم افرز الكميه اللي تناسبني، لاني احلى وقت لتفريز الكرنب هو الوقت دوت. واحسن نوع لتفريز الكرنب هو الكرنب البط مش البلدي. تعالي معايا بقى النهارده اقولك على شويه معلومات تفيدك، وازاي تفرزي الكرنب يقعد معاكي سنه كامله من غير ما يجلد ولا يسود منك. هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. اول حاجه الكرنب دوت لسه جاي من الارض دلوقتي طازه، فاول حاجه بقى طبعا هنسمي الله ونشوف هنعمل ايه. بدات اللي انا اقطع كده الورق اللي هو ملوش اي لازمه خالص. طبعا تجيبي الكميه اللي تناسبك، انا هنا جبت معايا 5 وحدات، وطبعا كل مكان بيختلف في السعر بتاعه عن المكان التاني. بعد ما جبت ورق الكرنب، طبعا كرنب البط معروف جدا في التخزين. احسن كرنب تقدري اللي انت تخزنيه هو الكرنب البط. كمان علشان خاطر تتاكدي منه اللي هو يكون كويس، اهم حاجه اللي الكرنب لما تخبطي عليها ترن معاكي، ما تبقاش مكتومه. في ناس كتير لما تحط ايديها على الكرنبه بتحس اللي هي مليانه ورق كتير وتقولك لا دي مكتومه. ما هي مكتومه ديت لما تسمعي صوت الرنه تلاقيها مكتومه، لكن لو سمعتي صوت الرنه ولقيتيها رنت معاكي يبقى الكرنبايه ديت بتاعتك حلوه جدا، حتى لو حجمها كتير او الورق اللي جواها كبير. بدأت بقى اللي انا اقطع الراس بتاعتها واقورها بالشكل ده، واخبطها خبطتين بايديا عشان تنفصل الورق كله على بعضه. لو عندك حله كبيره هتعملي زيي، مش عندك يبقى تخبطي عليها الخبطتين اللي انا خبطتهم دول وتفصلي الورق كله عن بعضه، وتبدأي تسلقي ورقتين ورقتين. تعالي نقور كده واحده تانية ونعملها بنفس الطريقه. خلي بالك من السكينة وانتي بتقطعي، تاخدي كده الراس بتاعتها حركة دائرية وهتلاقيها. نعمل التالتة مع بعض بحرف السكينة كده، حتى لو السكينة اللي انتي ماسكاها صغيرة برضو هتتقطع معاك. بس اهم حاجة دخلي السلاح بتاع السكينة لجوه شوية عشان تبدأي اللي انتي تخرجي القلب من جوه، علشان خاطر لما تحطيها في المية يبقى سهل عليك. بالشكل دوت كده، كده الموضوع معانا تمام وزي العسل. تعالي بقى نشوف هنعملها ازاي على النار. بس قبل ما نروح على النار ونحط المية ونشوف هنحط ايه في المية، في خطوة مهمة جدا لازم تعمليها، وهي اللي انت تغسلي الكرنب كويس جدا. هغسل الكرنب، هنغسله قبل وبعد. ازاي دوت؟ ده انا اول مره اسمع. لا لا لا، اول مره ايه ده؟ الناس كلها بتعمل كده. بصي، هتجيبي طبق وتسيبي فيه شويه ميه، وبعد كده تنزلي بالميه جوه الكرنب، وتبداي اللي انت تسلطي كده الميه جوه الكرنبايه من جوه، علشان خاطر تتاكدي ان الميه دخلت كلها جواها. تمام كده؟ تمام. وتبداي بقى تصفيها، الموضوع مش هياخد منك ثواني. بس كده هعمل بقية الكمية كلها بنفس الطريقة ونفس الشكل. هتأكد تماما ان الكرنب كده بقى معايا نضيفه زي الفل. ما تنسيش كمان ان المية اللي احنا هنستخدمها على النار هي هتسلق لنا الكمية دي كلها، فلازم تشطفيه كويس. جبت بقى حلة على النار، حلة كبيرة كده مقاسها بسم الله ما شاء الله، عشان الكرنباية تاخد راحتها على النار. والمية بدأت اللي هي تغلي معايا، هحط فيها نص معلقة من الملح وما تكتريش، وكمان هحط نص معلقة من الكمون وبرده ما تكتريش. لو عندك كمون صحيح تقدري اللي انت تحطي. احنا كده كده هنغسل الكرنب بعد ما نسلقه. في المرحلة دي هحط الكرنباية بالشكل ده. لا لا، مش بتتحط كده، بتبدأي اللي انت تقلبيها وبتحطيها على عكسها. ايوه كده، علشان خاطر المية المغلية تدخل جوه الكرنب وبتبدأ اللي هي تطري الورق بتاعها من جوه. هسيبها كده لمدة، يعني مش هتكمل دقيقة، وبعد كده هقلبها بالشكل ده. طبعا نسبة السوى احنا مش عايزينها سوى كاملة، احنا عايزين نسبة السوى 50%، عشان زي ما انتوا عارفين ان الكرنب لما بيدخل الفريزر او اي نوع خضار بيدخل الفريزر بيتهري شوية، فاحنا مش عايزين نوصله لدرجة الهريان. احنا عايزين نخليه 50% علشان خاطر التلج او الفريزر يسووهن بقية التسوية، تبقى لما تطلعي الورقة تلاقيها معاكي تمام وزي الفل. الكرومبة لما حطيتها وشها لتحت وبعد كده قلبتها، بقت سهل عليا ان انا اطلع الورق بكل سهولة، وما خدتش 3 دقايق على النار وكانت خلاص اتسلقت معايا. خلي بالك من النقطة دي، اوعي تهري الكرومب، هو بنسبة 50% او 60 وبس كده. خلاص كده نبدأ اللي احنا نحط واحدة تانية. هحطها بقى بالطريقة اللي انا قلتلك عليها. هسيبها كده لمدة دقيقة وبعد كده هقلبها،
وطبعا احنا عشان خاطر مقورينها كويس او مقطعين الراس كويس، الورق بينفصل بكل سهولة زي ما انت شايفة كده. ما تسويهوش قوي على النار. بس كده خلاص، مش هيجلد منك وما تخافيش. الكرنب لما بيجلد منك بيبقى انت سويتيه زيادة عن اللزوم، وكمان بيبقى انت جايبة نوع ما ينفعش للتفريز. دلوقتي بعد ما سلقت كمية الكرنب كلها، بدأت ان انا اخد واحدة واحدة واغسلها تحت الحنفية كويس. في المرحلة دي الكرنب لسه معايا سخن لاني لسه مطلعاه من على النار، المية نازلة من الحنفية ساقعة، فكده انا ببطل عملية السوى وبشطفه، لاني طبعا لازم يتشطف كويس جدا، لان في ناس مش بتشطفه بعد ما بيتسلق، لا لازم تشطفيه كويس جدا. بعد كده لازم برضو اللي انت تحطي عليه مية ساقعة، علشان خاطر دلوقتي المية ساقعة نازلة من الحنفية ساقعة متلجة اصلا، فالموضوع هيبقى معاكي تمام علشان خاطر تبطلي عملية السوى. لان لو بدأتي تحطي الورق فوق بعضه فوق بعضه، هترجعي للكمية اللي انت حطيتيها في البداية، هتلاقيها من كتر السخونية ودرجة الحرارة هي استوت بنسبة 100%. فبلاش نعمل كده ونشطفه كويس جدا. في المرحلة ديت بعد ما شطفته وحطيته في مصفى وسبته يتصفى شوية، هبدأ ان انا اخد الورق عشان اعمل كمية كبيرة في وقت قصير جدا. اعملي زي ما انا هعمل كده، بتحطيها على البلانشة او على الرخامة او على الترابيزة، وتبدأي ان انت تقطعي العروق بتاعتها، وبعد كده بتلفيها، وهوريكي دلوقتي تلفيها ازاي ونعمل كمية كبيرة في وقت قصير جدا. طبعا انا هنا مبطئة الصورة شوية علشان خاطر اوريكم كده بالتفاصيل اكتر. الورقة معايا كلها متساوية، شكلها حلو متناسقة. هبدأ اللي انا الفها بالشكل دوت، والحجم بقى اللي انا عايزاه هبدأ اللي انا اقطع عليه. انا هنا عايزاها حجم كده، ولا كبير قوي ولا صغير قوي، الحجم يكون مناسب. الحتة الاخيرة ديت عشان خاطر ملهاش اي لازمة خالص وهتبوظ لي شكل المحشي في الحلة، بتخلص منها. تعالي نعمل ورقة تانية مع بعض ونشوف هنعملها ازاي. بالشكل دوت كده هبدأ اللي انا الفها الورقتين على بعض. اهم حاجة يكون في تكون متساوية بعد ما تقطعي العروق بتاعتها. طبعا بالنظر مش هتعرفي تعملي بالنظر، هتحطي الورقة على التانية وتبدأي اللي انت تاخديهم الاتنين قد بعض. عايزة تقللي او تكتري على حسب ما انت عايزة. نعمل ديت كمان ونشوف بقى شكلها يبقى عامل ازاي. بصي لما بتعملي كله قد بعضه بيبقى في الحلة كده شكله حلو جدا. خلاص كده خلصنا. هبدأ بقى اللي انا اوريكي بعد ما قطعناه هيبقى سهل ازاي في اللف. في المرحلة دي بقى انت برضو هتقطعي الورقة قد صباع المحشي اللي انت عايزاه، عايزاها تلفيها لفة كبيرة او لفة صغيرة على حسب ما انت عايزة. موضوع بسيط جدا وسهل قوي، وكمان لو انت مش هتفرزي وهتعمليه هيكون سهل عليكي. ده كده شكل صباع المحشي. هتحطي طبعا الحشو وبعد كده تبدأي تلفي. في النهاية هيكون الصباع الحجم دوت كده. عايزة تقللي او تصغري براحتك خالص، اللعبة ديت في ايديكي انت. خلاص كده خلاص يا ست الكل. تعالي نكمل مع بعض بقى واقولك ازاي نعمله بطريقة كل الكمية دي ومش هتاخد مننا وقت خالص، والموضوع هيكون تمام. هجيب بقى الورق كله وابدأ اللي انا اقطع العروق كده كله مع بعض. تقطعي العروق كلها مرة واحدة وبعد كده تلفيه كله مرة واحدة، ونشوف هنعمل ايه تاني مع بعض دلوقتي. وطبعا الورقة الصغيرة برضو نفس الطريقة، بس ديت بقى ممكن تعمل معاكي لفة واحدة بس. والورق الاخضر برضو مش هيترمي، الورق الاخضر قوي هبدأ اللي انا اشيله كده واحطه في ارضية الحلة لما اجي اسوي المحشي، برضو هيتفرز معانا. بس في ورق بقى اللي هو بيتحشي اللي هو بيبقى الصف الاولاني. انا هنا معايا الورق على 3 الوان، يعني في لون اللي هو الابيض قوي، في اللون اللي هو مش يعني متوسط، وفي اللون اللي هو الغامق شويه. طبعا انتي بتسوي الحله بيبقى على حسب الشكل اللي انت عايزاه. السطر الاولاني بعد اللون الاخضر بيبقى لون كده متوسط، وبعد كده اللون الورقه اللي هي الناعمه قوي بتبقى فوق الوش كده. بقى بعد ما خلصت الكميه كلها ببدا اللي انا الفها
كلهم مع بعض، وبعد كده ببدأ اللي انا اقطعهم. بيبقى الموضوع بسيط جدا، بتقطعي بقى كل 2 مع بعض، كل 3 مع بعض. لو انت شايفة الكمية اللي معاكي كلهم قد بعض، ممكن تقطعيهم كلهم مرة واحدة. الموضوع هيسهل عليكي كتير. طبعا انا بحطهم في مصفى عشان لو فيهم اي مية برضو تانية زايدة تقدر اللي هي تتصفى معايا، عشان لما اشيلهم في الفريزر ما يبقاش فيه تلج بين الورق وبعضه. طبعا انت شفتي انا عملت كمية الاولانية في اقل من ثانية، وكمان الكمية ديت برضو هتتعمل بكل سهولة. الموضوع سهل جدا. وطبعا فرزي الكمية اللي تناسبك، كرنباية واحدة 2 3 على حسب ما انت عايزة. بصي هنا عملت كده 4 ورقات مع بعض. اخر حتة ديت انا مش بستخدمها، انت عايزة تسيبيها براحتك. خلاص كده خلصنا الكمية. تعالي نشوف بقى هنحتفظ بيه في الفريزر ازاي. معايا نوعين من الاطباق الفل ديت او الاطباق البلاستيك دي، على حسب المتوفر عندك. تقدري كمان تستخدمي علب التلاجة لو هي ينفع اللي هي تدخل الفريزر، تقدري تستخدميها. وفي كمان علب كده بتتباع عند اللي هم بيبيعوا الادوات بتاعة التغليف، العلبة بالغطا كلها على بعضها متصلة ببعضها مربعة، تقدري تجيبيها وتحطيها. هنا حطيت في الطبق الكرنب، الورق الاخضر قوي، والاخضر سيكا كده اللي هو لونه كده قلب الخصايه دوت الجميل دوت قلب الكرنب يعني. واللون الابيض يعني حاولت اللي انا على قد ما اقدر اللي انا احط في الطبق مشكل، ما يبقاش الطبق كله لون اخضر او الطبق كله لونه فاتح قوي، لا كله متناسق كده مع بعض. والورقه الكبيره اللي انا حطيتها الطويله ديت دي ورقه خضراء انا بفرشها في ارضيه الحله. خلاص كده خلصت الكمية كلها. هبدأ بقى اللي انا اقفلها كويس جدا وادخلها الفريزر. بتخرجيه من الفريزر قبل ما تستعمليه كده بحوالي ساعة، او مثلا يعني لو الجو حر قوي هتسيبيه ساعتين. تعرفين الجو لما بيبقى حر الحاجة ما بتفكش بسرعة يعني. بس كده. طبعا ولا هتحطيه بقى في ميه ولا اي حاجه خالص، كل اللي عليك اللي انت هتخرجيه من الفريزر، ولما بتحطيه وهو ملفوف كده ما بيتكسرش منك، والورق بيبقى جميل وزي الفل. طلعيه من الفريزر. وطبعا احنا عملنا قبل كده مع بعض التسبيكه بتاعه المحشي، فكل حاجه عندنا كده بقت جاهزه وتمام وميت فل وعشر. طبعا لو بتتفرجي عليا لاول مره ما تنسيش تعملي اشتراك وتفعلي الجرس، ولو بتتفرجي عليا من الفيسبوك ما تنسيش تعملي متابعه للصفحه وتكتبي لي كومنت حلو زي العسل زي كده. واللايك اللايك اللي بينورني على طول، والكومنت اللي بيسعدني منكم. اخواتي وحبايبي، شكرا جدا ليكم على الكومنتات الجميله اللي انتوا بتكتبوها لي. اكتبي لي في الكومنتات بتعمليه بنفس الطريقه ولا ليكي طريقه تانية. كده خلصنا. بحبكم في الله. سلام عليكم.